فين يا بلد؟ احنا اهو، ما انت عارف اللي احنا فيه. ما عارفش اشتغل ولا اي رجل اعمال عارف يشتغل. السلاح في الشوارع يا بيه، جاي من ورانا ومن قدامنا ومن كل حتة، وانا جاي في العربية واحد بيعرض عليا كلاشينكوف. كلاشينكوف يا معالي الوزير وبكار. عارفين عارفين يا هيبة. لا كده تخوف، ما ينفعش كده، لازم يتفض الكلام ده ولا نقفلوها ونخلصوا. هتتوزن يا ابو هيبة، هتتوزن، ما تخافش، البلد دي لا يمكن تقع. ما هنعتمدوش على كده. كريم والدختي مش الوحيد اللي اتخطف، طب احنا معانا ودفعنا له ونجيناه، غير هيعمل ايه؟ حتى الاثارات يا باشا بتتسرق، اي حد دلوقتي ملهوش اي لازمه بيفتح في الاثارات، والسماسره بقوا كتير جوه وبره، كده تبقى طبلت. امسك نفسك يا هيبه، امسك نفسك، لهو لازم كل واحد يعمل اللي عليه علشان البلد ينصلح حالها. الحكومة لوحدها ما تقدرش على ده كله، هي شيلة واحدة. الناس والحكومة لازم هم مع بعض يوقفوا ماسورة البوظان اللي طافحة دي. جاي يا خلود. سامي قال لي. سامي؟ ايه يا سامي، قال انك جاتلك حمى، قلت اجي اشوفك. ايوه الحمد لله الحمد لله، اديكي باركتي اهو من كتر الروحه والجايه. مالك انت ومال تفاصيل الفندق الصغيره يا خلود؟ انت بنت صاحب المكان، انت تقعدي معززه مكرمه. مرة تانية همنعك تطلع تباشر العمال والدوشة بتاعتكم دي. سامي قال لي انك وقفتي في الشمس لحد ما وجعتي. لو تعرف انا كسبت كديه في المشوار ده يا خلود ما توجعيش ابدا. انا كسبت كتير. حمت ايه بس يا خلود؟ قومي هيصي. عمرك شفت حد بيقلد عمه في كل حاجة؟ بيلبس زيه ويمشي وراه في كل حتة رايح جاي، يستنى كلامه وإشاراته، ينام ويستنى الليل يعدي بسرعة قوي عشان يقابله تاني يوم يسمع ويتعلم منه. عمرك شفت حد كره أمه وأبوه وإخواته علشان خاطر عمه وما يطيقش يسمع العيب على عمه؟ وبرضه لسه بلبس زيه وبشوفه عايز إيه وساكن تحت رجليه مستني يفتح بابه، وعم نفسه لا جوزني بنته ولا فاضي يسمع مشاكل ابن اخوه ولا حتى شايف ان انا عملت علشانه الجنون. عمي اللي احنا كلنا بصين لفوق راح اتجوز ممرضه متطلقه وعندها عيله في الاعداديه، يعني بعد كده لا هيشوف حد ولا حد هيشوفه. ويا سلام لو بقت حامل، يا سلام. ماهر مش تبارك لي؟ تبارك لك على ايه؟ انا خطبت الاسبوع اللي جاي، تقول لي مبروك؟ مبروك. Thank you.
ايه يا عمي هتعمل فيا ايه تاني؟ سيبني واقف لا عارف ادخل ولا عارف اخرج، سيبني من غير ما افهم هعمل ايه، هتجوز صافي ولا هعمل ايه يا عمي؟ اول مره اشوف البيت كئيب كده.